Bien sûr. Position, en position. قعدي ici. Assis. Assis. الهضرة ما كاش. Assis. هكذا. Tu restes tranquille. استنى استنى. هذا باليش لازم. Un petit bout de papier برك يكفي. شوف. Magnifique. Splendide. Punaise روح. روح لهنا. Punaise. Tu vois ça؟ قوة ها في هذا. Morceau تاع papier ولا journal ولا خلاص. دوك تستبلع. متغير. Bon, le temps نمشي la vidéo. الخوا رحت نقول لكم صراحة، أنا قلت كاين بزاف حوايج ما عجبونيش في la politique algérienne، منهم السياسيين بأتم الكلمة، معظمهم يعني قلال اللي نعطيكم الرأي تاعي، يعني قلال اللي قنعوك ولا donc أنايا قلت وعلاش ما نرشحش روحي لرئاسة الجمهورية؟ إيه جيلو رئيس الجمهورية الجزائرية. قلت أنايا je dois remplir toutes les conditions. Donc راح شفت واش يلزمو كامل، شفت باللي à 100% je remplis les conditions et au-delà des conditions, notamment la nationalité ولا les parents ولا les grands-parents ولا يعني on n'a jamais eu une autre nationalité que celle de notre terre, notre mère la terre. Et donc ça va, bon, au niveau d'études c'est normal, il faut jamais demander au niveau d'études, parce que le niveau d'études, باش تولي رئيس دولة لا محل له، لا محل له. الدولة الحاكمة اللي تحكم وتطلب تفرض بأن باش تكون رئيس لازم يكون عندك تكون قاري ولا même ولا كنت أمي تقدر تكون رئيس الدولة. هذه ما فيهاش تمسخير، يعني chaque citoyen a le droit de se présenter aux élections présidentielles. Sauf, bien sûr, il faut qu'il remplisse les conditions اللي تفهمنا عليهم، الجنسية، ومن بعد يزيدوا لك عفايس service national. Par exemple انا ضربت عامين على قلبي، donc j'ai fait service national 2 ans درت انايا، وانا اللي رحتها ماشي زقاولي، انا اللي رحت قلت لهم راني جاهز ديروني نجوز العملية الوطنية. العملية الوطنية ما جاتنيش على الكوستو بصح. هذا هو المشكل تاعنا في ال langage، يسمى كون le président اللي نهضر معاكم هكذا واللي قلقني نقول له استبلع، mais صريح، يعني c'est صريح ما كانش فيها تمسخير، ما كاش. Par exemple نعطيكم عكسه، punaise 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 monte. Et à partir de maintenant, c'est ça qui parle. Voilà. لازم القوة، لازم القوة. وين كنت؟ والله ما على بالي وين كنت. الأفضل تاعك يا punaise. اصبر اصبر. Tu me fais la honte. Tu me fais la honte. Fais la honte. Fais la honte, punaise, fais la honte. Fais la honte. Punaise, fais la honte. Bon. Donc, نولي رئيس. نولي رئيس، واش نقول لكم؟ تما واجب عليا نخير les membres du gouvernement. Membres du gouvernement, bien sûr, c'est pas tout de suite. لازم لي شويه وقت، لازم لي parce que لازم وتما DRS يولي يخدم. ندير les enquêtes، نحب كاع les dossiers كاع تاع كل واحد اللي عندي شك فيه، يعني يقدر يسكن البلاد، اجيبوا لي ال dossier تاعو، عطوني التاريخ ديالو، واللي عنده tache ما لا محل لها. ونافرتيهم كاع على كل حال تاع ال gouvernement هذاك. شوف راك هنايا هكذا هكذا، نسمع هكذا هكذا، الشرع direct، الشرع direct، ما فيهاش مسخر. راح وجد avocat، راح وجد avocat وسني سني سني باللي تواسي un truc ولا دي خارج ولا دي يضر الدولة، سني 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 باللي تتعاقب وتستبلع هذا هذا ولا سيدي. ويجي والناس vraiment صريح، يعني صريح، يعني il veut vraiment que l'Algérie s'en sorte، que الجزائريين s'en sortent. اما الاتفاقيات تاع هادو مع، شوفوا، مع قطر، السعوديه، الامارات، الكويت، هادو، مصر، ليبيا، كروه direct. كاش ما نديرش علاقه، ما تسالوليش. انا هو الرئيس، عندي ال mandat تاعي 4 سنين، خلوني 4 سنين. هادو تهضروش عليهم كاع، هما واسرائيل نحطهم كيف كيف، والله العظيم نحطهم كيف كيف. alors الاسلاميين هادو صحاب عليها نحيا عليها نموت، على جالهم نواسي une équipe spéciale، une brigade spéciale dans chaque ville، village عندها budget، خص لها budget، و budget شباب، budget vraiment شباب، ويبداو incitation à la haine ou incitation au meurtre، désordre public، ب les preuves، puisque نعطيهم كاع les outils، caméscope وكامل ال son ديال الشرع. واش راك تهضر؟ ها واش راك تهضر؟ عطيه sans pitié، sans pitié، sans استبلع، ما تهضرش معاه sans pitié. حق الله تعالى غير اللي قال اح نعطيه. قلنا استبلاع، c'est استبلاع. ايوا alors هادو كاع اللي راهم يخدموا هنايا في les hôpitaux، les professeurs، les chirurgiens، les médecins، les footballeurs، les directeurs اللي راهم هنايا، كاع يحطوا، كاع يحطوا. انا ناسيونيلو le même salaire qu'ici، le même salaire، وزيد نعطيها appartement، يعني كي يجي باش شريتي ونعطيها appartement، يدير le même salaire كيما راه يدير في فرنسا ونزيد له appartement. Donc هادي ما فيهاش نقاش، ما فيهاش كاع هضره. حطوا un footballeur، ما شفتوش هذيك راه footballeur نسيب، يزقيو لها زيزا، يزقيو لها زيزا على جال زيزو، parce que هي algérienne كيما زيزو، و c'est تاع milieu terrain، وعندها واحد les dribbles، les feintes كور و les passes و les buts كي تماركي، هي اللي رفدت l'équipe française، l'équipe de France، c'est en 88 وغير 87، 88، 1987 ولا 1988. حتى كاع ما خليناهمش يخمم. حبط حبط للجزائر، حبط حبط للجزائر، حبط حبط العب في الجزائر، حبط يلعب في الجزائر. ما تهضروليش كاع، خليو فرنسا يولي ياكلها الدود. حق الله تعالى غير نخرجوا منها غير ياكلها الدود، الدود ياكلها. خليو الصهيون، خليو الصهيون. Voilà، donc نكون sans pitié، نقول لكم صح صح، les 70 000 منين نجيبهم انا؟ stade 5 juillet، يعني لازم يكون في كاش ماتش هكذايا ستاد معمر تاع l'équipe nationale، نروح له وطي عليا وطي عليا ولا عطيني signature هكذاك. ما تكفيش، نجيب لكم انا 70 000 signatures؟ واش على بالكم؟ ماشي انا simple citoyen انايا، خلينا les signatures هادو يا خويا. ندير ملف، عطي قال دير ملف، طيب واش راح نجيب les signatures؟ نجيب لكم؟ نتوما عندكم les moyens، نتوما تجيبوا des millions de signatures، عندكم les moyens، عندكم les médias، عندكم les imprimeries، عندكم رجال، نساء. انا وحدي. كيفاش نجيب لكم 70 000 signatures؟ Le départ déjà il est faussé. نحيونا 70 000 signatures هذه. وزيد 70 000 signatures، انت تعرف 70 000 personnes؟ Bon، الناس تعرفك، d'accord، mais نتايا شحال تعرف من الناس؟ و les 70 000 personnes يروحوا يعطيوك la signature؟ كاين الناس اللي يقول لك non، t'es صاحبي mais je suis pas d'accord avec tes idées، tes opinions كامل. Donc مين نجيب 70 000 signatures انايا؟ ولا غير عندها 5 شويه انا. Non، نحاولنا هذه. حب انا اريد ان اترشح، نحب نترشح. Encore une fois، président de la République، t'as pas besoin d'avoir des bagages. يعني ما كانش، مستحيل، ما كانش دولة تطلب لك هذه، ما كانش يعني قانون يقول لك. Même امي t'as le droit. انا قريب امي شوية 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 الفوق، قريت شوية قريت شوية، نقرا برية نقرا برية، mais حبست وانا صغير. Donc voilà، اريد ان اترشح ان اكون رئيس، ولكن قعدتوها، والله قعدتوها. جتكم 70 000 signatures، منين نجيب لكم انا؟ منين نجيب لكم؟ والله راه تبقى الحالة. 70 000 signatures، stade 5 juillet، imaginez stade تاع 5 juillet معمر. Non، c'est impossible. Bon. Et donc, je ne serai jamais président. Et pourtant, شحال راني حاب نكون président تاع الجزائر وتشوفوا كيفاش بلاد كيما هادي كيفاش تولي. Déjà نعيشو en autarcie pendant 4 ans، انا نعيشكم en autarcie. يعني autarcie يعني ça veut pas dire ما تخرجش ولا ما تدخلش ولا non، يعني tout sera axé sur l'intérieur. ما كاش، ما نخرجش كاع على l'extérieur، ما كاش، ما نسحق حتى relation ولا كلش الداخل، tout se fera à l'intérieur. تحب الحليب انتج الحليب، تحب البطاطا انتج البطاطا، تحب طوموبيل اخدم طوموبيل، هاي نعاونك اخدم طوموبيل. حبيت تخدم درون اخدم، دير usine تاع درون نعاونك، ايه، وبيع l'étranger. ما يمشي نروح انا pour un oui pour un non نروح نجيب non. يجي des 200 milliards de dollars يدخلوا للجزائر direct. ما كاش هذا امريكان ولا FMI ولا FMI ولا les Arabes هادو كاع farci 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 يا جد كاكوزا cette merde l'ONU وما يعرفش نخرج منهم كاع. قلت لكم en autarcie 4 ans، 4 ans نسيو 4 ans، 4 ans ونشوفو. Bon، malheureusement 70 000 signatures، aucune chance، aucune chance. رغم كل هذا وهذا كله، للأبد تحيا الجزائر والخلود لشهدائنا الأبرار. واش تبلع؟